صباح النور متتبعين ديالي اوفياء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ شنو كتعاودوا؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ المهم كما كتشوفوا راه حنا تلاقينا هذا الخبر هاد الصباح، ما نكذبش عليكم، ديال خبر ديال امي السعديه بلي ماتت، الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي. كنتمنى الله سبحانه وتعالى يغفر ليها وجميع المسلمين يا سيدي ربي. المهم اخوتي، بغيت نقول لكم مسكينه بقات فينا الصراحه. تخيلوا ولدي صغير عنده 4 سنين، مشيت جبتو مع 12 من المدرسه، قلت ليه: عرفتي شنو وقع؟ قال لي: اشنو وقع؟ قلت ليه: راه ماتت امي السعديه. قال لي: اويلي. قلت له: والله. عرفتي راه مسكين مصدوم، ما يتخيلوا 4 سنين عنده، كيعرفها، كيتفرج فيها، فيما كيجي كيقول لي: شدي لي امي السعديه نتفرج فيها، شدي لي امي السعديه وسارة نتفرج فيها. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، وبقى فيه الحال مسكين، زعما باقي صغير، بقى فيه الحال، هذا عسى الناس الكبار. المهم كنتمنى الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار. واحد الحاجة اللي بقات فيا خوتي الصراحه، ما كذبش عليكم، واحد الحاجة اللي بقات فيا، ملي بغاو يديوها يدفنوها ما مشى معاها حتى واحد. هذه هي الحاجة اللي بقات فينا وبزاف. ملي مشات مسكينه تدفن ما مشى معاها حتى شي راجل، داوها غير العيالات. وزعما العيالات كيمشيو، ما يمكنش العيالات ما يمكنش يمشيو مع الميت. العيالات لا يجوز لهم يمشيو مع الميت، لا يجوز لهم يمشيو للقبوره. ولكن اخوتي هذا الشيء اللي عطا الله، حشومه كاع، والله الا حشومه بزاف بزاف. هذيك المراة مسكينه نهار اللي ماتت ما كان معاها حتى شي راجل، ما مشى معاها راجل. العيالات اللي تابعين l'ambulance، العيالات اللي تابعين سميتو، وفي المقبرة عاوتاني ملي مشاو يدفنوها تبعوها غير الدراري الصغار، هما اللي واقفين في المقبره. والله الا عرفتي راه جات حشومه وجات ناقصه بزاف، ولكن الحمد لله ما عندهم ما يديروا، هي الصبر وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم غادي نكملوا ال vlog ديالنا وهانتوما معايا. عرفتي راه عندي واحد الجوطيه في البيت، ما نقولش لكم، والله العظيم الا واحد الجوطيه. عرفتي تنعبر الله، عندي واحد الجوطيه في البيت ما نقولش لكم امتى غادي نفكها. راه واخا تجمعوا، والله الا كنجمع كل نهار، تنجمع النهار، تنجمع سيمانه ونجلس سيمانه، نجمع سيمانه ونجلس سيمانه، عييت ونبقى نجمع ديما كل نهار، والله العظيم ما كيتقادش هادشي. وغير بوحدي، غير بوحدي انا وولدي، والله العظيم الا شوفوا هانتوما، غير بوحدي انا وولدي. هانتوما كنرونو، كنجبدو في الماريو، كنلبسو، نجبدو، نلبسو، نجبدو. شو حالك؟ شو كيداير؟ شوف، تنجبدو نلبسو، تنجبدو نلبسو، تنجمعو كلشي حتى ما بقى كنلقاو. عاد عاوتاني تنبداو نلبسو جديد. دابا راه غادي نجمعو، شوفو كلشي، نرد هادي، غندير المصبانه تحيد عليا هاد المنطه هادي. المهم كل حاجة غادي نردها بلاصتها وانتم معايا. المهم اخوتي كما كتشوفوا ها البصله ديالي لقيتها، هانتوما الكفتة ديالي، ها الدنجال، ها هي المطيشه ديالي، وها هي الطاوه ديالي. وغنوريكم شنو ندير. غادي ندير واحد la tarte ديال الفران، لاطا ديال الفران، ماشي la tarte، قلت لكم la tarte، لاطا ديال الفران بالدنجال والكفته، وهانتوما معايا. دابا انا غندير العطريه صوت. ما بقاتش حلوة. بسم الله. فوقاش تنتكالي؟ درت ليها، درت ليها لا السوسه درت ليها، حيت قلت لي ما ديرلهاش لا. الملحة. انا نروح تي. لا ماشي خصها دير بزاف. تي. كنهضروا عليك بزاف، قلت لي ما ديرش ليا الملحة الكفتة. شكون؟ شكون؟ واحد الراجل. الراجل؟ فين هو؟ هرب. بسم الله. هرب. هرب، ما عرفتش فين مشى. فين مشى؟ ما عرفتش. بحال مشى بحالو. مشى بحالو. انا درت لها الطريه، هانتوما كما كتشوفوا. ها؟ مشى بحالو. مشى بحالو. مشى غبر ومشى. مشى غبر عليك. مشى غبر عليا. شكون هو؟ الراجل. بان لي طالعه لك السخانه مزيان مزيان، ما كنتش عارفه شنو كتقول. ها هي دابا درت ليها العطريه ديالها. دابا غادي ندير العطريه لهادي تاع هذا الدنجال، غندير له العطريه هكا. ما غنقليه ما غنسلقو ما ندير له حتى حاجة، غير يطيب هكا عادي جدا. بسم الله. بسم الله. ها؟ طاحت لك. ايوا رميها بركة عليك. لا. علاش؟ إيه بلاش. إيه بلاش. هانتوما غندير ليه هكا كامل، غادي نقدر في هاد العطريه هادي اللي صاوبت له. هانتوما معايا. المهم نتوما كما كتشوفوا ها الكرتون جبتو هانتوما. ما جديتي ليا والو، هذا ليس معقولا. ما تبكيش يا حبي. ياك حبي. ما تبكيش. هانتوما هانتوما يا ربي غير ما تحلش ليا تعصبني، عرفتي الا تحلت ليا غتعصبني. يعني داكشي كامل اللي نضرب عليه تماره غيمشي هي في الزيرو. هانتوما خوتي كما كتشوفوا. يا طاحت. هانتوما راه صوبتها، هانتوما الطاوه ديالي درت ليها مطيشه باش طيب طلق فيها داك المطيشه، طلق فيها داك الماء بلا ما ندير ليها الماء. شوفي شوفي باش تجي زوينة. شوفي هادشي اللي كاين. سي بدي خليني الله يرحم لك الوالدين. هذه هي الطاوه ديالي، هانتوما كما كتشوفوا ها هي. دابا غادي نديها الفران. هانتوما بسم الله. المهم هانتوما كما كتشوفوا ها هي خشيده في الفران. المهم دابا غادي نسدو عليها ونخليها. هانتوما الطاوه ديالي كي جات ناشفة، جات غزاله وجات ناشفة. هانتوما ناشفة. بغيت نلعب هادي. شنو هي؟ هادي. المهم اخوتي ها هي الطاوه ديالي، قولوا لي كي جاتكم. المهم الطاوه ديالي وهاد ال dessert ديالنا. المهم هادشي اللي كاين، ها هي كي جات من بعد ما طابت، ها كتشهي تبارك الله. وصلان بالله يعطيني الصحة. ياك. المهم هانتوما كما كتشوفوا خوتي حيت هاد المضربه هادي باش نفس هاد البيت هذا. هاد البلاكار غادي نحيدو من هنا، غادي نردو لديك البلاصه، غادي نحيد هذيك البيكالا وديك التخنطيريك غنحيدهم من تما ونحطهم هنايا، ونحيد هاد البلاكار وغادي نردو تما. هانتوما معايا ونحيد هادشي باش نسيق ونخمل شويه، نتنفس البيت شويه. عرفتي راه عندي الحراره، ما نعاودش لكم الحرارة اللي عند خوتي. وغادي نحيد ديك الخاميه ثقيلة بزاف وسخونه، غادي نحيد عليا حتى هي، غادي ندير وحده خفيفه، الله يجعل البركه. المهم نتوما معايا. دابا راني حيدت هاد المضربه، طلعتها الفوق باش نخمل ونسوس عاوتاني شويه. راكم عارفين العواشر هذا خصنا نديرو واحد التخميل ديال العواشر، ايه ديك تخميله خفيفة وصافي. ما عنديش بزاف حيت ما كنخليش انا الدنيا توسخ ليا بزاف. المهم ها هو الخيط اللي كنقلب عليه، ما خليت فين قلبت على هذا الخيط هذا يا ربي. المهم هانتوما معايا خوتي. ها هو البلاكار رديتو هنا، هذاك الشيء اللي فوق الماريو قديتو هكا، شفتو كيفاش درت له. المهم استفدت داكشي. هانتوما رديت هادي هكا ورديت هاد البيكالات هنا حيت ما عندي فين نحطهم، حطيتهم غير هنايا. المهم وسيقت هنا وقديتو. المهم راه هاد الفيديو غادي يسالي هنا، غادي نكمل عليه في فيديو اخر حيت هذا راه طويل بزاف. المهم هذا هنا فين غادي نختتمو لكم اخوتي عزاز، وغادي فيديو ثاني ديال هاد الفيديو دابا اللي كنسيق فيه تنخمم فيه غادي نرميه لكم غدا ان شاء الله بالليل. المهم ما تنسونيش من like واشتركوا في القناة باش نكمل 4000 ساعة. شكرا فضلا وليس امرا، شكرا لكم بزاف على ال partage ديالكم، شكرا على les likes ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف من داخل المغرب وخارج المغرب. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، والسلام عليكم. بقاو معايا في الفيديو الجاي غادي نكمل فيه التخمال ديالي.